لا، انا اكشلي لبست ده في 10 دقايق، فهو انا يعني ما باخدش وقت ان انا البس لو انا عارفه انا عايزه البس ايه. جهزت النهارده في ربع ساعه. واحده اتصورت سيلفي واحده النهارده. اخر مره اتخانقت مع مامتي كان علشان انا ما وضبتش اوضتي. اكتر دلع بحبه من اكتر حد بيقول لي دلع ده انتمتي، وبحبها قوي فما بتدلعني ببص. اكتر اسم دلع ما بحبوش، لا ما هو مش اسم دلع عليا، بس انا ما بحبش بقى اموره وازيك يا جميله ولزوزه والحاجات دي ما بحبهاش. لا، مسجله انتمتي ك يعني اسمها. اوحش اكله بعملها رز. اكتر سؤال كنت متخيله ان انت هتساله، ايه اخبار فعاليات المهرجان؟